نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان واستر عيبي يا منان. القرآن سلاح المؤمن كالأترج طعم حلو والسفرة للماهر صحب والشاقي له أجر ضعف والشاقي له أجر ضعف. اقرأ رتل للآيات تعلو تعلو في الدرجات ولك تضاعفها الحسنات والتعليم به الخيرات والتعليم به الخيرات. نور دربي